يا جماعة ها قناتي الرئيسية كلكم وصلت. أخيرا وصلنا 300 يا جماعة، وكلها من فضلكم ثم من فضل الله. كان هذا وصلت قناتي الرئيسية 300، بس احنا قلنا 100,000 مش 300. أول هاي المقاطع اللي أنا بنزلها دايما على مستريوز، يعني أنا بحبه أنا. ثم من فضلكم ثم من فضلكم ثم من فضلكم ثم من فضل الله وصلنا 300 بس. وأخيرا يعني وصلنا. والحفلة تبعت اليوم، حفلتنا اليوم. بس يا جماعة أكيد مش راح نحتفل 100,000. إيش يعني راح لا ولا راح نحتفل أبدا، عشان يعني شوفوا إخواننا بغزة، يعني بغزة يعني قاعدين بمروا مرات صعبة عليهم، يعني هيك مش راح أحتفل أبدا. وشكرا لإلكم، شكرا يا جماعة على 300 القناة الرئيسية. والله إنكم لا قصرتوش، والله لا قصرتوش. واسمعوا هاي القناة، ترى هاي قناة الجيمينج، فهمتوا؟ وأخيرا يا جماعة وصلنا. ترى هي قناتي هاي يا جماعة، ما هو مكتوب اسمي هون، هذا اسمي يا جماعة، وهي قناتي هاي مبينة. يعني أكيد راح ترى هاي رابط القناة هاي تبعيتي هاي يعني عندي قناتين يعني باليوتيوب. أخيرا وليس آخرا يا أخي، تعبنا بعد مرور 5 أيام يمكن، لا مش 5 أيام. هاي هي قناتي يا جماعة ترى، واتمناكم تشتركوا بهاي القناة عشان نوصل 80. اولا احنا عندنا 79، وصلوا 80 ويلا نوصل. بس اسمعوا، دائما لما انزل فيديوهات نصب تحبوا النصب انتو يا جماعة. واخيرا يعني اخيرا 400 كمان راح نوصل لها، والنصف متابع راح نوصل له كمان يا جماعة. بس اشتركوا بالقناة عشان نوصل 400 كمان بالقناة يا جماعة. والله هذا كل من فضلكم ثم من فضل الله وصلنا الرقم. يعني مش مصدق وصلنا 300 بس. عشان وهيك يا جماعة كانت ردة فعلي أسطورية لما شفت الرقم. بس يا جماعة احنا وصلنا 300 صح. كمان شوي بكرة راح انزل مفاجأة بالقناة هاي. في مفاجأة عندنا. واستنوا إذا لازم نوصل نكسر كل الأرقام القياسية. لازم اليوم إحنا نصير أشهر ناس بالعالم، أشهر. وهيك يا جماعة ردة فعلي كانت مش طبيعية، والله والله ردة فعلي مش طبيعية. أولا عندي بالقناتين هذول في عندي المنتدى، ترى المنتدى، لأن هذا المنتدى تعرفوا بإيش بحتاجه؟ بس عشان أنشر صوري وأشياء، صور عن كنت بلعب روبلوكس. أما الآن أنا حذفت. ترى يا جماعة ترى القناة بتليفون أبوي، القناة بتليفون أمي، يعني ما فيش عندي روبلوكس، بس بهاي القناة في عندي. ترى هاي قناتي الثانية واشتركوا فيها. يلا يا جماعة، باي باي.